كملسك دحان دعد دا غند زوع إلكم تسعقوا ها سحاق قبر هيوتكم كم ناي ودبنا إبراهيم يسا هذا نجار عندنا زي كنا ظهر ما يدخل ها زنترا زيت نجارنا عني إيش تيجي زي أنت لاتك نغم زقم نجار زخون جزء دا مليو ما هي يعلن لنا تاريخ كنا قروكم هي عنده أنت إيه نقروكم دو مالتي هذا نجارنا الشم بارمو كابل علنا يوني وندا بنا إبراهيم زي نقروكم بتعمل طبق أبزخون قال كيدان كمن يقبركو وميبهال نايم تاقل كيدان الله عنده دهان أنا كنا قرأي وداشي زخون السك مرعو كله كمن كنت بلو نتمرعوي كمرعو كنت بلو نتمرعتك نتمرعتك كمرعت كنت بلو حكيدو حكي اللهان عنده كم يكونن دهان وداشي أنا كنا قرأي الرأس قصل نقره لو دعوتي هاك إذا ربا أنا كامس عنده كسعيلة مسؤول معال دس يزبلني كمي إتي بسوسي ودغشي ساعة يزغط لني زربا إنه كله ميزاز حكم ها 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 إلك مش ودغشي عندنا بينيو علمو تحت خدا كل ملسا كوت أنايو كابي كاب أرستنا أنا كمان رسعي انتهينا نبلنا عنده يلن ودغشي برو كاب زعلان وطيو بزي سريكم ذو اللغة ولا عندهم كتوصوني ها دحان ملس ودعوتي كم من يخون بلهم كاب أبراهام سران سلام بلني نعيكا صدا سلام بالله حجي أبراهام ساران جن من يمفلات أدلي حما أزير أيو ولا عن تتساقم زي قات أمم دس ولهم زرخبو كم دليتهم زخدو تميلهم بعدل زنبرو ديم انتاي دا عنده إيه كم أو أيكونن انتاي دا تأساس إكزامين حالهم زخدو زنبرو يوم سلام بلني تزاز أملاك حالهم زخدو زنبرو يوم أبراهام ساران تزاز أملاك حالهم زخدو زنبرو يوم سلام بلني تاريخه من درينا أيو أبونا أبراهام أبطأ الزملخ زنبرو وأبونا أبراهام تعوت يملخ نيرو سراخة عنده أبد ساران أبونا أبراهام انتهي دا سبيتو مو انتهي دا مو أدنا سارا سبيت انتهي هنا أكو إيه مو قدنا كم سبايا كتخون كم أوديو قلوا داشي أبونا أبراهام سي بحق تعوت يملخ نيرو أوريد زفترات معرا عسرتو كل تنترينا يو كل تاريخ لنا نبونا أبراهام زي هريت أويعوه بمن تقطعوه ناولا بمن ترغبوه أبونا أبراهام نجز أبير تماراميري رخبوه كما عينت مرمر أكايدو مالتيو أوتك شيء أبزو خدو اللي زنبارك زي تأتي سيت نيرو أوه بلقت إلا الناسك من قدي خيد الله بتحكى لغا كما خطر شعو عما قدنا خدام كلوت أميو تقوين بيت مقبيئات زبالة واي أقات أمسلي نورون عنده ولا حنت شاتن يارو مالتيو دغشي بجاها قتللنا كقتل عنده تتوكل الكارخة عنده ايوه دحوتي صوبل هجي سئلك سبع امونكا كتاتي حرايشي بقى قتل ودغشي شعو مستأمية نتحيز وزنبرت عوت نسخة أملاك انتخونكاس تأمي اللخمو أبلعني تأمي اللخمو أستيني يلو ملي سلودو كم اللي سولي كألان شو خدا شعو نتحيز وزنبرت عوت شو حبي لسيرو بلو شوخة تسر بقى شو يلو قتل ودي ودغشي نصحاي كيدو خا املاك انتون كتغلص الليلوا صحاي كا تبرق انت عربنيا املاكاكم يكونن يلو حاسبو ما تغلصاتلو كما يغير تغلصلو ايه عنده احيدو املاها اكونتن مو كما إلى دا صحاي كدلغطلو اجزنا بعندو حراي قتلو بدحريون اورحي نفاس ناب اسات ناب كل نجارات كيدو ولا خواخب تخيدو خبل صلي كالو ما ودعتوه ما ودعتو دا كل فترك እግዚአብሔር ተገለጸልኝ መስሎ አምላካ ተገለጸሉ እንታ ይልዋ ማለትዩ አብርሃም
أنا أملاخ أبوتاتك إيه كابتاران وصع نابكان أنكيد بتا أنا زمرحك من قد خيد مستبهلة كيدو دو يقرميو أبونا أبراهام مسارا سبيتو إذنتن أبونا نبرتها لنا يبولون كم تازلوا وتتحيزهم كابيتهم وصيهم انت خينو موتهم ويلي عنده عايز أنا حكا عندي 5 سنة تاني حبا أما body present mind absent بايتخون ودغشي عنده كرب روكاي قطيف يزجيش نبي جيش اندي نبي خات جيش عنده انا عنده الله عنده نبي جيش ده انت ما فلتنا انت عنده قطر ودغشي ግን ሓቀ እንታ ኮይኖም ይሞቶም ሓደ ትእዛዝ ኣምላኽ ከኽብሩ ካልኣይ ኣብቲ ቦታ ጣዖ ዝምልኸሉ ስለ ዝኾነ ካብኡ ካልሕቆም ደልዩ ማለት እዩ عنده ተረዲእካ ድዩ ወተረዲእኒ ዝኾነ ሕጂ መን መርሖም ኣሎ እግዚአብሔር ተባረኹ ወላ ሓንቲ የብሉን ኣቦና አብርሃም እግዚአብሔር ግን እንታይ ኢልዎ ኣብ ማእከል ዘጋጥም ስለ ዘይፍለጥ ከም ናይ ዮሴፍ ክትነግስ ኢኻ ተባሂሉ ዮሴፍ እንታይ ኣጋጢሞ يحواتو شيطامو قطقطم اب غدغاد سندمو نابونكا ودها مويتو يلومو سلام بلوني قولوا لا زي تقالكم بقى كمز زبلكم ما مشط اغاطماتو حسابهم حدا خنغسي استباهله هصان ابز حجن تزخون نيرو صبقنا بلعخه صبقنا استخه تخنخنو ايتچكنو مراحي اخونا تباهله معابي نيرو نقدم جن كم يكون النيرو مش زابير كم يكون انزعبيكا كتنقسي خا انت يلكا ورق تكوني خا سلازخونه اب حاو تاتيو خا كتفتني خا مالتي بهايمانوت كتفتني خا بلوص كونكا توصي خا مالتي لك احنا خا اب قدم زابير املاخنا كبري خنركب انت خوينا بز مقدي كنحلف علنا سلامنتاي مخنياتو خريستوس املاخنا انتاي لنا عالمنا عي اي تقبلتن نعهم كا اتقبلكمنا تبارخ تسفانا بز عالم زي كونن كينوزي سلازي بون ابراهام كله قديفو مسكده نبحث ابحر وسيدو حس ابحر تفقدو تخلو اي تخلن عنده تفقدو وا نحس ابحر سي تفقدو كنديل كان وقت فقديخا وديك تفقدو اتخلينها اوي اي كالني قويتاغن فقدو يلو ابونا ابراهام دا انتي بله فقدو اقون اي فقدون انتي دا قويتا كمي إلينا زخ فقدو يلو انتا خينو سوري يقريت اخطل كم حس ابحر خبز حكا يلو شعو ناب سماي تأمت بلو شو عم سماي تأمتو؟ نزوم كواخبت سماي قصروم يلو ولا نزوم كواخبت خميل قصروم مسبلو بل نزر اخاخا كوم غير خبز حلكا يلو عش دعوت له ابونا ابراهام واجن اذا ابوزي كوم تباهيلو خبقع 100 عامت جن ولا لا ينورون كم كواخبت تبزح يا تباهيلو كم حس ابحر تبزح يا تباهيلو خبقع ما عزدا يزخون اندعي نعيس سندو غاري من دلو ابونا ابراهام من ساران قللتي كونو قال كيدانهم بغبو زحلو زنبوريو قال كيدان انت مالتو قال كيدان دا سبعين سبيتن بحسب نخنبرو زقبرو وعل انت انسي وا سمع بايدا يعلل كيهلو تحلفون يخم قدنتم حلفونو ديخم الزمار دو اندي وداشي تبارو قبلو نقصل حجي قال كيدان مالت كطعمكا تقصلو كحاسمكا خاطو طونطونو يكونن انتي دا امكرا اب حزن حدا مخان بحصيرو حدا اكال مالتي حدا اكال انت مالتو حدا اكال مالت دا حدا تدمر حدا مخندي حدا تدمر حدا وحدا تدمر حدا انا دوك نغرك وداشي نعن غمصك يا ودعوتي عندس كنغرن حدا تدمر حدا سكنديو حدا تدمر حدا اكلته وغلطي وحق خلخا لا حقي يلن تغيي الله كماي حدا اكل منا بلا حدا اكل مو سلازي حدا تدمر حدا خنديو حدا تبارخ هو بناي بيت كريستياننا قصاصر حدا تمال خلطه اتحساسبا نيركم كابلو مغن حدا يخم يمانيت عينخا نسخا زطمتكايو طراي زيكونه نسا زطمتتخا طمت تمال دس بلكا تغبر نيركا كابلو مغن كوم يكونن لو من نسا اكالكا نسا ذهبتكا حسابات تقبل مالتي اسكي حدا حتوكم فقري تقبل عليها تهبا تقبلها عندها زعبا فقر دا والحنت قفلته يبلين اذن فلتنا يخن عبس لازلنا جن دعان انا خنقركم يا فقري
هيبكا إخا ترخبا كتقبل تراي انت حاسبكا كبر أيركبني أبونا أبراهام كون الدينا سارة أما بيته يبلا سلازن بريا قويتا هاي تبلو نيرا مش وي أتهلاي تزبلا نيرون دايم بلوتو نسخبا هلا مبلتو نو أتعشى مبر مبلتو كاب كمزي صورنا كتركب ترايكم كان كدل زلكا واقع فقر تكفل كتكئل علكا قويتاي تبلو النبيتا يبلا كمزنا بلو خازنا ورم شجرات بحدا سجيرهم ومالتي هنا جن أي مرنينهم نيرهم مش لك أي مرنيهم نيروا أملاخ زخل أتس في الناس معاز دايوخ قبر لنا لهم أي مر لومي نيرهم من تزخنوا علم عدمي يخم كيدي كتولوا أي تقولون يخوم بلتهم نيرا أملاخ جن ولاد هيبوهم مش هيبوهم وي بعقلي انت تتسبيخا زدليكا انت خوينو قدني زهبكا أبونا أبراهام ساران جن إذا تراي أيكون انت قبلت أجايش يوم كأنيرهم مش أبونا أبراهام بزي قاشا يبلع أي ستي نيرو سيطان قن كأنيلو نين نتا أجايش مقبالو ويلي شغالي دو زغن مش دا أبونا أيوب كأني نيرو كوم انديو نحنا خنربح صدق خنركب فصم يدلني وحجنا أبونا أبراهام بستفالا ليه سبات نجوزقو كياتو حدا بالحت ميزو انت نسبات أبتا مقدي نايجوزقو توسد صني حسي انت يبلوم نيرو السباب انت نابي تخدو اللوخو مش يبلوم نسوم كأني تأمينا نابيت أبراهام كن عنقل دخيمنا خاء سلازلناس كن عرف بلو نسوغ انت يبلوم نسو خاء أبراهام لاخم قدوم زيل تسأليلون ديو ويبلوم وا أبونا أبراهام تسأليلو عزنا بعندو كوم ويلو أغايش مرسلو نيرو يزبل زلخو مش عندي ذا زروا الصغير كتلاقوا مكويلة إيه قلتفو قب أي بلكاني صبو يخم قاعد تفالتو حد عدكن صبو تفالت يخم بلو قصل لكم شعو إذا أكوي أبراهام دا تسأليلون ديو كم قدوم زيلة نعي كمان قد كيتو سديدني يبلو نسوم كيامنو قن أقد قطن مش هو فليت كمو زبلوم كم من تاي تباقيسو كم يبلوم نسو داك أني أقولو أها قدنا بايو سلموني سلام بلوني صبو عيسكمني شعوخ قورموكم كلهم نزازة ربا سميع عمس يملسون يرو والحدا كيدو زرقاقات أريالا كومون ديوم سبات انت لكا تريم زقربخا انت سئنكا انت يدأخونكا انت يتسقمكا مشتمال كم زنيركا انت خنحقزكا فوتسو ما يبلوخان يوم انت يقولون ندعلهم وا حسبوا امو أبونا أبراهام تسأليلو كويز بهال زلو ها كيدوم دهيو خمانا يقبرون يقرمي ولا يتسألل دأنبر تمال أبلعوهم أستيوهم كيدوم سي زير محاركا خبلو خمانا يكؤلون كيدوم دهيو خمانا يقبرون تغللا ديوم زي كدبو تغللا يكدبون حميم مستبهالي قد يفهمو سلسة معالت السبز بهالاي ترأينا ببيتو دك سبات معرخ اندزينا جاكانات نقزا بيرن فلات جن كاب كم زنقارات يرحقكا تمي مالتي بمخسب زي كونه بقنوع مقد خم تقرب قبركا كلوان كسئنن أبقون نموخان أقداسيو وزوم سبات زيهم جن كلهم كاب أفدقا قوزو يوم زملسو نيرو كم كقبرو أنا برمن وجزاءتنا نسارخنا أنا نعلنا أبراهام زأكل مقابينا علينا كوي حميم زولو إلهم أبولو እግዚአብሔር ይመሐርካ ክንብሎ ዝብል ሰብ ኣይተረኽበን ሕጂ እንታይ እዮም ኮይኖም ብናይ ሰይጣን ምኽሪ ተታሊሎም ንመና ኣለዎ ግን ዝግለዎ ተስፋኻ ኣብ እግዚአብሔር እንተኮይኑ ይረድኣካ እዩ ሰለስተ መዓልቲ ከይበልዐ ከይሰተየ ጸኒሑ እንታይ ኮይኑ ብዘይ ጋሻ ይበልዕ ነይሉ ኣብዚ ዘለናዮ ግዜ እኮ ማኣዲ ተቐሪብካ ከለኻ ብደገ እንተኳሕኪሖምካ እንታይ ዲኻ ትገብሮም ተኸላዲምካ ማኣድኻ ተሓብኦ لك عزاز بلا عندي أزل هوتنا ما أدخل علكا أفكار درز زبيلكا تقبلون تقاشا مسكدلكا خم بعدش تقرب كم جن خوين يبلون بفتصمو خم خوين يبلون قاشا زي ممتوس إيكونومي خويني سمعنا لا يزيجن جيجا وجيجا قاشان تمسيو تراينا بركات نركب سلازي نبونا أبراهام أجاست عالم سلاسي عبيتو مسيوم واه سلاسي من أمه ويك زابير قاشا خوينو عبيت أبراهام مسيوه
نسجن أي فلت أمنش وي فلت أمن انتي دا يلمو سارة سبيت خدا أبي الله يلمو أبقى زي نبرت انده أبقى زاني ربا جن أوشت يعني را شعو غدا شعو أوشت الله يلوم سو عيابة للمو كيدو خصوعوا نعمتا كم زقوان كتوليخي كن متسينا أبيتكو ومي لما سارة كتولي إخي لما منتي دا إله تحقوي سارة سارة صحيقة حجر زخونة سمعي زي بالله كميل أخو الذي خلي لأتهم بكا تسفى أبزي بلوك زيك زابير تسفى بكا أملاح كله خليو أبونا إبراهيم ساران أبنا الزخوننا لازم أقديهم ناي بحكي دحر ميت عمتي ولاد رخيبا منمكو ولاد انت زينا ورم قال كدانا ما يفرسن قويتاي بيتي إنا تبهلو خدو نيرم سلازي فقري انت يبكا يزم اللسكا أمي بيتي سلازبلا انت يتبلو نيرا قويتاي تبلو نيرا أبرخا خونكا عولكا انت تسويعكا اتمقالح زبالكا يريو زمرسلكا ولا خالق زبالكا يمرسلكا بر هو زبالكا يزمرسلكا سلازا عالم مستياتيا زهابكا يسرح وصيت النار آتك أتخيد أبونا إبراهيم عدينا ساران أميت عامت عدميهم سمز حقوسلو نحنا نخبر له وزابير زخور علو يساق استفهاله ولاد وليدهم ودغشي عبيت ودعاوتي قويتا كتولدو إيهم مسبالهم هو كنا عمت تطبيهم كتبوز حيهم استفهالو نعسران حمشتان عمتين بتعقس تتصبيهم إيه عنده سران حموشتان عمت عزين ويحو هو تسفى أبزي بلوك زيك زابير تسفى يبوردي وام كل جزية بتعقس زحلف انت خوينو مقوريو تعقس انت؟ تعقستي ها؟ تعقستي مرارة ودغشي فرياغة مقور تعقس مرارة فرياغن مقوريو سلاز أبونا إبراهيم ساران وصي تعقستيهم نيسا قرخيوهم كقرمكم حجي خاء نبونا إبراهيم كالك السمت إيوه انت يكسو من يخد كساسي سيطان كل جزية كاب كسي يعرف يفلطني نسي خسيسوهم انت يدبله أبراهيم كو بقول له هفتام سلز قبر كاي إذا مسجنا كازولو أنت تمنطلو ما حدا كان يريلو أنت زي سيطان كل سرح يبلون ديو نسا عنده سرحو انتاي مخصاص موقاس من نخاس مبقاس متقاس بكا سناي زبلي يفتوني زاس واي كو يخا سألا سناي تبهيلو واي طلعي سناي اللي يقولو لا لك كاكايو بهارياتو صبوسي اي سمامعونيو اسكي قتل بالعلالك شعو زابير أبراهام سلازهاب كوي كونن زمسجنني ولا أنت منت إليه ونمسجنني إلو نبونا أبراهام توتون ديخا إلو أبونا أبراهام دا أنت دا إلو أبونا أبراهام ويف ركا إلو أملاك أنت إلو بل ودخا سوا إلو نودو قتله وخبار فتنا أملاك هلا بالنمبر زي رأيت خوني أخبري خد صبيح حزوك هادنبر أبونا أبراهام كنكم إيبالين انت دا إلو نسخات هب نسخات وسد إلو نودو خسوء ناب انبا موريا خيدو سلسة معال تعاقب النادي بقول كل الناوردة توعيزو أما قد خا ودو يساق بابا نمسوات زخون بقى عيتمالئنا انت إذا أين خنقبر إلو حاتيتو شعوخة أبونا أبراهام دا أنت إلو دحان زودي زابير يحلي إيويلو شعوخة شعو أبتا أنا يمسو بوتا مسوسعو بابا أنا يمسلن نخسوا إلو ما شعو ناقيرو وز ودي زابير نعاخا يسوى الليل النيلو شو دا إيسا انت بله هادي من قوم هذا من انت دا بل بابا إلو دنجيس كان عايكي تقدفني مس أملاكا خيت بأس بقدس أي زي كونه قل أفاي قبرني إلو بخبدي عدك إسكا بخسادي يسوى النيلو كم تزبل ولاد الله زياس كباديا نعاخو ما يكون كن مبر سمع عنده نقولكم ها نايلو مقول عكو ما يمس الليل كان تلي أخ كيمسي كم تقول كان نتصبخ يمس قريفة مخاوك يمس خلو كم عينة تقول عكو يمس عبيد زلو زخون لي أخ كيمسي كم زلنن دو يلمسي أنتنا مخاوك يمس خلو ها اتبدع قستي بوصهم ها بصولات مسك زابير بمقراب زركب ولاد جن قليل ነገር አይኮነን ولاد هبني الكاطرا يكونن دصله انت دا وا اسمع عنده خم الكاصله تخوين دامو بليعو داي صغب ولاد تيبكا كم دم مسقيلو نياو زبل تخوينس انتي تغبرو بس تبلو بس هو
ስቂልካ ይኮነ ናበኒ ኢልካ ዝጽልእ ኣደ ዮሃንስን ኣደ ያዕቆብን ኮሚያ ገይራ ንጎይታ ንጉስ ክኸውን ምስ በልዋ እንታይ ኢላ ንጉስ ክኸውን ምስ በልዋ እንታይ መወዳእታ ናይ ክርስቶስ ከይፈለጠት ጎይታ ንደቀይ ብየማንን ብጸጋምን አንግሰለ ኢላቶ ጎይታ ዳ እንታይ ኢልዋ ትልምንዎ ኣይትፈልጡን ኢኹም ኢልዋ ምንጋስ ናይ ክርስቶስ እኮ ኣብ መስቀል እዩ ብየማንን ብጸጋምን ዝተመደቡኻ ጥጦስ እንዳክርስን እዮም ከይተረዳኣ ንደቃ ሞት ተመንያትሎም ክርስቶስ ግን ድኽመትና ስለ ዝፈልጥ ዝደለና የኮነን ዝህበና እንተዳ ንሱ ዝደልዮ ጽቡቕ ዝኾነ ዘድልየና እዩ ዝህበና ናይ ኣቦና አብርሃም ሳራን ጸሎት ከመይ ነይሩ ኣቦና አብርሃምን ሳራን ብቑኑዕ መገዲኦም ዝልሙኑ ነይሮም እንታይ ኢሎም ንስኻ ትሕጎሰሉ ንሕና ከዓ ንኸብረሉ ውላድ ሃበና ይብሉ ስለ ዝነበሩ ኢሳቅ ተኣዛዚ ውላድ ተዋሂብዎም ሎሚ ደቅኻዮም ምስ ኣምላኽ ዘባእሱኻ በዓል ኢሳቅ ከዓኒ ምስ ኣምላኽካ ከይትባእስ ኢሎም ዝሓሊልካ ውላዳት እዮም ሽዑ ከባ ቅጥለላ እተና ኢሳቅ ሽዑ ኢሳቅ ተኣሲሩ ደቂሱ ዕንጨይቲ ኣብ ልዕሊኡ ተጸፍጺፉ ካራ ንላዕሊ ሓፍ ንሰበለ ኣቦና አብርሃም እግዚአብሔር ይሓልዩ ከምታ ኣቀዲምና ዝበልናዮ አብርሃም አብርሃም ግደፍ ንየማን ገጽካ ቁሊ ይሕበል ኢልዎ ንየማን ምስ ጠመተ ካብ ዝመጽ ዘይተባሃለ በጊዕ ኣብኡ ኾፍ ኢሉ ረአየ በጃ ኢሳቅ መን ኮይኑ ገንሸል በጊዕ እዚ በጊዕ እዚ ናይ መወዳእታ ምጽኣት ናይ ክርስቶስ ይምሳሌ እዩ ወንጌላዊ ዮሐንስ ንክርስቶስ ምስ ረአዮ እነሆ ገንሸል ኣምላኽ ኢልዎ በጃ ኢሳቅ በጊዕ ከም ዝተሓርደ በጃ ዓለም ከዓ ክርስቶስ እዩ ግን እቲ በጊዕ ከመይ መጽ እቲ በጊዕ ካበይ መጽ ይፍለጥ ነዩ ግን ብሓረግ ተኣሲሩ ይጸኒሕዎም እቲ ሓረግ እንታይ እዩ እቲ ሓረግ ናይ ኣዴና ድንግል ማርያም ምሳሌ እዩ እቲ በጊዕ ካብ ሓረግ ከም ዝተረኽበ ክርስቶስ ከዓ ካብ ሕቱም ድንግልና ካብ ድንግል ማርያም ተረኺቡ እዝናቱ ዝኾነ ምስጢር ኣለዎ ግና እግዚአብሔር ኩሉ ዝኽእል ስለ ዝኾነ እቲ ንሱ ዝበካ ከዓ ኩሉ ጽቡቕ እዩ ብትዕግስቲ ዝተረኸበ ይሳቅ መቆረቱ ጥዑም ነይሩ እኳ ደኣ ክሳብ መወዳእታ እዙዝ ኮይኑ እግዚአብሔር ኩሉ ይፈልጥ ምዃኑ ፈሊጥና ድሌታትና ይኹን ሓሳባትና ንዑ ክንቦ ይግባአና እቲ ንዓና ዘጨንቐና ዝተፈላለዩ ነገራት ንእግዚአብሔር እንታይ ይኾኑ እዩ ይከኣሎ ወይ ተባረኽ ንሱ ይውዳአልና እግዚአብሔር መን እዩ ብዝግባእ ምፍላጥ ኣገዳሲ እዩ ንምንታይ የገድሰና ዕንዱ የገድሰና ስለ ዝኾነ ወይ የገድሰና እንዲ ዕንዱ ግን ቀንዲ ነቲ ብልሳና እንፈልጦ ብግብር እንተዳ ፈሊጥናዮ ናስተውዒልናሉን ጽባሕ ንግሆ ዝኾነ ሽግር ከጋጥመና እንከሎ እዚ ሽግር ደኣ ከም ናይ ኣቦና አብርሃም ሳራን እንዲዩ እዚ ደኣ ከም ናይ ዮሴፍ እንዲዩ እዚ ደኣ ከም ናይ ኣቦና ኢዮብ እንዲዩ እዚ ደኣ እናበልና እንታይ ንገብር እግዚአብሔር ክፈትሖ ከም ዝኽእል ፈሊጥና ንመን ንህቦ ንእግዚአብሔር ፈትሐ ኩሉ ሽግር መን እዩ እግዚአብሔር ወይ ክንደይ ሰባት ዲዮም ክንዲ ናብ ተፈታሐ ኩሉ ሽግራት ዝኾነ ፈጣሪ ገዲፎም ናብ ጠንቆል ተኸይዶም ዝጠፍኡ ዘለው ቦ አንተ ጠንቆልቱ አንተ ወደቕሺ በዚ ለመኸ ከምኡ ኣሎ ድዩ ኣለው ወይ ናብ ቤት ጠንቋሊ እናነብዐ ዝኸደ እናነብዐ ንቤቱ ዝምለስ ንቤት እግዚአብሔር እናነብዐ ዝመጽእ ግን ንቤቱ እናተሐጎሰ እዩ ዝምለስ ስለዚ እናነብዐና ኸይድና ኣምላኽ ኩሉ ትኽእል ኢኻ እንተይልናዮ ንሱ ኩሉ ይከኣለ እዩ እቲ ንዓና ዝኸበደናን ዘጨንቐናን እግዚአብሔር ክፈትሓልና ኣብ ኢዱ እዩ ብዝኾነ ነገር ከይትጭንቆ ኸ ኢልና እዩ ከይትጭንቆ ኢልና ድዩ ሐዋርያ ጳውሎስ ናብ ሰብ ፊልጵስዩስ ምዕራፍ 4 ፍቕዲ 6 ተንቢብናዮ ከም ዝብለና ድሌትኩም ዘበለ ብጾምን ብልማኖን ብምስጋናን ደኣ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለኳ ኣይትጨነቁ ተባረኽ ኣይትጨነቁወ ብዝኾነ ኣይትጨነቁ ድሌትና ዘበለ ግን ናብ እግዚአብሔር ብጸሎት ጌርና ነቕርቦ ሰብ እኮ እዚ ኩሉ ጽቡቕ እንተገበረልካ ክሳብ መቃብር ይዘብጽሓካ ገንዘብካ ብዙሑ ብዘይገድስ ክሳብ መቃብር የብጽሓካ ከመይ ዝበለት ሞዴል መኪናኻ ኢንሹራንስ ዝኸፈልካላ ክሳብ መቃብር ያተብጽሓካ ቤተሰብካ ይዕርኽትኻ ክሳብ መቃብር እዮም ዘብጽሑካ ወረኹም ለስ ከለዉ ርስዑኻ ካልኦም እዮም ዝዕልሉ መን ኣፋኒኻ መጺኻ ሙት ኣፋኒኻ መጺኻ ዘይትመውት ኮይኑ ስምዓካ እንታ እወ ናይ መወዳእታ ታሪኽ ናይቲ ሽፍታ ጥጦስ እስከነርአ ጥጦስ ኣይና እዩ እቲ ኣብ ስቕለት ጎይታ ብየማን ዝነበረ ሓራይ እስኪ በልዕልልና
ጥጦስን ዳክረስን ኣብ ስቕለት ክርስቶስ ኣምላኽና ብየማንን ጸጋምን ተሰቒሎም ኣብ ዝነበሩሉ እቲ ብጸጋም ዝነበረ ዳክረስ ንጎይታ የላግጸሉ ነይሩ። ንስኻ ብሓቂ ወዲ ኣምላኽ እንተኾንካስ ገዛእ ነብስኻን ነብስናን ኣድሕን ኢሉስ የላግጽ ነይሩ እንታ። እዚ ዓሻ እዩ። ከምዚ ዓይነት ኣለዉ ተስፋ ቆሪጾም ኣፎም ተዓቢሱ እንከሎ ምስ ኣምላኾም ዝራጎሙ የገርም እዩ። ኣብ ሞት ኮይኑስ ምስ ኣምላኹ ይጻረፍ ኣሎ። ርእይዎም እሞ ምሕረት ኣብ ክንዲ ዝልምን ናይ ዝስካላይ የብሉን። እግዚኣብሔር ዘስተውዕል ልቦና ይሃበና። ምክንያቱ ይጻረፍ ኣሎ። እንታይ ኢሉ? ንስኻ ክርስቶስ እንተኾንካስ ገዛእ ርእስኻን ነብስናን ኣድሕን። ስለምንታይ ከምኡ ብል? ኣብ ናይ ቃንዛ ኩነታት ኮንካ ከምኡ በሃል? ኖ ኣይበሃልን። ይዕንዱ ከምኡ በሃል? ላላ ኣይበሃልን። እቲ ካልኣይ ግን ጥጦስ እንታይ ኢልዎ? ኣታ ኣብ ከምዚ ዓይነት ናይ ፍርዲ ኩነታት ከለኻስ ከምዚ ትብል ስለምንታይ ኣምላኽ ኣይትፈርህን? ንሕና ሓቂኡ ብግብርና ኢና ተፈሪድና ይግባአና እዩ። ጎይታ ግን ሓንቲ እኳ ክፍእቲ ይገበረን ኢሉ ገሲጽዎ። ጎይታ ራስዑ እንታይ ኢልዎ? ንሱ ንጎይታ ኢልዎ እንታይ? ኦ ጎይታ ንመንግስትኻ ክትመጽእ ከለኻ ዘክረኒ። ጎይታ ክዝክረከ ኢልዎ ዶ? ጎይታ ከዓ ሎሚ ኣብ ገነት ምሳይ ከም ትኸውን ብሓቂ እብለካ ኣለኹ ኢልዎ። ዋይ ተመስገን። ግን ረኣዩ ክልቲኦም ሓደ እዩ ታሪኾም። እንታይ ታሪኾም? መዋእለም ሸፈቱ ናይ ሲና እዮም። ድንግል ማርያም ንክርስቶስ ኣምላኽና ሒዛቶ ኣብ ዝተሰደደትሉ ግዜ ኣብ ሲና ረኺቦሞ ነይሮም እዮም ዞም ክልተ ሸፋቱ። ዋ ተረኺቦም ይፈልጡ ዶ? እወ ተረኺቦም ፈልጡ። በቃ ኣብ ሲና ዝነበሩ ሸፋቱ እኮ እዮም። ዮሴፍ እኮ ኣብ ሲና እዩ ተሸይጡ። ኣብ ዘለነ ግዜ ከዓ ብዙሕ ሰብ ኣብ ሲና ጠፊዩ። እንታይ ኮይኑ? እቲ ቦታ ናይኩም እዩ። ንሶም ከዓ ከምኡ እዮም ማለት እዩ? ወ ኣብዚ ግዜ እዚ ዳክረስ ዝበሃል ሰብ ብዙሕ ግፍዒ ኣውሪዱ እዩ። ኣብ ልዕሊ መን? ኣብ ልዕሊ ክርስቶስን ድንግል ማርያምን። ከመይ ስዲ ዳዩ እዚ? በዚ ኮይኑ በቲ ግን እዞም ክልተ ሸፋቱ ሕጂ ከዓ ኣብ ስቕለት ጎይታ ተረኺቦም ማለት እዩ። ንሶም ብግብሮም ጎይታኸ ንድሕነት ዓለም ስለዚ ዳክረስ ንክርስቶስ ኣምላኽና ክጸርፎም ከሎ ጥጦስ ግን ስለምንታይ ከምኡ ትብሎ ኢልዎ? ንሕና በደልና ኢና ንሱ ግን ወላ ሓንቲ ኣይበደለን ኢሉ መስኪሩ ጥራይ ከብቅዕሲ 4 ተኣምር ናይ መሬት 3 ተኣምር ናይ ሰማይ ከርእዩ። እንታይ እቲ ዝተረኣየ ተኣምራት? ኣብቲ ግዜቲ ፀሓይ ጸልሚታ ወርሒ ደም ኮይና ከዋኸብቲ ወዲቖም እዚ ናይ ሰማይ ተኣምር እዩ። ናይ መሬት ተኣምራት ከ? ምንቅጥቃጥ መሬት ኮይኑ ኣኻውሕ ተጨዲዶም ምውታት ተሲኦም መጋረጃ ቤት መቕደስ ተቐዲዱ እዚ ኩሉ ዘጨንቕ ተኣምራት ምስ ረኣየ ብርግጽ ከምዚ ተኣምር ዝግበረሉ እቲ ክመጽእ ዘለዎ ጎይታ ክኸውን ኣለዎ ኢሉ ስለ ዝሓሰበ ጎይታ ኣብታ ትመጽእ መንግስትኻ ዘክረኒ ኢልዎ። ተባረኹ ኣታ ሰላም ስክበሉኒ ሰላም በሉኒ ቀዳማይ መን ምዃኑ ፈሊጡ እንታይ ኢልዎ? ጎይታይ ካልኣይ መንግስቲ ዘውርስ ሰማያዊ ርስቲ ዘውህብ ምዃኑ ተረዲኡ ኣብ መንግስትኻ ዘክረኒ ኢልዎ። ዘክረኒ እንታይ ማለት እዩ? ዘክረኒ ኣይኮነን እንታይ ዳ? ንስሓ እዩ። ብዙሕ ገበን እኮ እዩ ገይሩ ነይሩ። ምሕጂ ዲኻ ከምኡ ትብለኒ? ንስኻ እኮ በዓል ክንዲ ዝገበን ኢኻ ሓንሳ ኣጽናሕ ኢልዎ ድዩ? ኣበሎን ወይ ወሎን እግዚኣብሔር ከምኡ ይብልን እዩ። ንስኻ ኣብታ ዝነበዓኻላ ግዜ ተወዲኡ ኣሎ ጉዳይካ እዩ ዝብለካ። ሎሚ ምሳይ ኣብ ገነት ኣለኻ እዩ ዝብለካ። ተዓዊትሉ ወይ እግዚኣብሔር ሎሚ ኣብ ገነት ምሳይ ኣለኹም ክብለና ቅዱስ ፍቓዱ ይኹነልና። ኣሜን። ምሕጂ ተገደፍኩም እንታይ ኮይኑ ስምዓኩም? ክላስ ኣላትን እንዶ እናጎይኹ ኸርክብ። ናይ ምንታይ ክላስ ጀሚርካ ዲኻ? ትምህርቲ መኪና ምስ ነገር ከኣትወ ኣሃ ተን ልክምክም ኣቢሎን ዝበልካኒ? ኣይ ወዲ ዓወቲ እምበር ትዕለለ ኣለኻ። ንሰራ ኣበይ ክከርፍ ግዳ ተጠቂምካ ዘወር ጀኻ ገረ ከይትልክም ኣብዘይ ዕዶ ከይትእትዎም እናወዳእካ እናተሳእካ እዩ እኮ ኢለካ እሞ ክንከይዶ ምሳኻ? ደሓን ይቐንደለይ ደሓን ዳዓርካ ከተላግፅ ኣለይምሽ ተፋሊጥና ኣለና ቻው ግዳ እምበር ምሳዕቕና ነርና ኣንታ ዓንቶይኮ